قالوا إن آدم عليه السلام هبط من السماء فيها، وآثار قدمه ما تزال محفورة في حجارتها. الإمام الشافعي مدحها وأشاد بها، والمؤرخون وصفوها ببلد الياقوت، دولة بتاريخ يعج بالأحداث والمتغيرات تعاقبت عليها حقبات الاحتلال، وانتقلت من سيطرة دولة إلى أخرى. لكن ما هي قصة الإسلام في سريلانكا؟ إليكم الحكاية، ولا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس. من سارانديب إلى سريلانكا. في شمال المحيط الهندي جنوب شبه القارة الهندية تقع سريلانكا قبالة سواحل الهند الجنوبية التي تشاركها الحدود البحرية من جهة الشمال الغربي، ومن الجنوب الغربي تحدها جزر المالديف. عاشت هذه المدينة تاريخا طويلا مع الاستعمار، وكانت تتعاقب في الحكم عليها دولة تلو الأخرى، وقد عرفها العرب منذ القدم، حيث كانت نقطة مهمة في طريق التجارة البحري بين الهند والجزيرة العربية، وكان اسمها في ذلك الوقت سارانديب، حيث ذكرها محمد الشريف الإدريسي في كتابه نزهة المشتاق في اختراق الآفاق، واصفا الدر النفيس والياقوت والحرير والبلور والألماس وغيرها من النفائس الموجودة في تلك الجزيرة. كما أبدع ياقوت الحموي في وصف ياقوتها، وفي معجمه قال الحموي: الجبل الذي هبط عليه آدم عليه السلام يقع في سارانديب ويقال له الرهون، فيه أثر لقدم آدم مغموسة في الحجر وطولها نحو 70 ذراعا، ويزعمون أنه عليه السلام خطى الخطوة الأخرى في البحر، وهو منه على مسيرة يوم وليلة. وقد تغنى الشعراء العرب بسارانديب، وقال فيها الإمام الشافعي: أمطري لؤلؤا جبال سارانديب، وفيضي آبار تكرور تبرا. سارانديب قبل الإسلام. يرجع علماء الجيولوجيا وجود البشر في هذه البقعة من الأرض إلى ما قبل 75 إلى 125 ألف سنة، أما أول حضارة فيها فتعود بحسب المصادر إلى عام 500 قبل الميلاد، عندما سكنتها عرقية السنهال، لتتوالى عليها الحضارات بعد الميلاد. كانت أبرزها حضارة بولونارو التي وجدت في حوالي سنة 1070 إلى سنة 1200. وفي القرن الرابع عشر تبدل الحال في سريلانكا، حيث سيطرت على المنطقة الشمالية منها سلالة التاميل الهندية، أما جنوبها فقد استقرت فيه عرقية السنهال. قصة الإسلام في سريلانكا. تميزت سريلانكا منذ بداية عهدها بكونها مركزا تجاريا مهما، فلفتت بذلك أنظار الدول الاستعمارية الأوروبية عبر الزمن، فقد كانت إحدى أهم محطات طريق الحرير المشهور. وطبعا كان من ضمن التجار الوافدين إليها هم التجار العرب، الذين ازدادت أعدادهم في القرنين السادس والسابع للميلاد مع ازدهار الإسلام. ومع توافد التجار بدأ الإسلام ينتشر في البلاد عن طريق المعاملات والتجارة، وأيضا نتيجة زواج كثير من التجار الوافدين من نساء الجزيرة. ومع الوقت بات التجار العرب المسيطر الأكبر على تجارتها، وتبع ذلك ازدياد انتشار دين الإسلام في البلاد، لتكون من البلدان التي دخلها الإسلام بشكل طبيعي دون فتوحات أو حروب، رغم تعاقب الاستعمار عليها من إنجليز وبرتغال وغيرهم، إلا أن الدين الإسلامي صمد فيها إلى اليوم، حيث يشكل المسلمون في سريلانكا 9% تقريبا من السكان، ويعد الإسلام الدين الثالث من حيث الانتشار، تأتي بعده مباشرة المسيحية. ورغم أن الدستور السريلانكي يمنح للديانة البوذية الميزات الأكبر ولها المكانة الأرفع في البلاد من بين الديانات الأخرى، إلا أنه منح لأتباع الديانات الأخرى الحرية الكاملة. لذلك فإن الأقلية المسلمة في سريلانكا تعيش بحرية تامة، ولها الحق في ممارسة شعائرها. ولهذا تجد في سريلانكا المساجد ومؤسسات تعليم الدين الإسلامي لأبناء المسلمين الذين يحرصون على المحافظة على هويتهم الإسلامية. أيضا تتيح لهم القوانين ترخيص بناء المراكز الإسلامية التعليمية، كما يسمح لهم بطباعة الكتب الإسلامية
وإصدار الجرائد الإخبارية والمجلات المتنوعة التي يعبرون من خلالها عن آرائهم ووجهات نظرهم. أيضا تقدر الحكومة السريلانكية كل المناسبات الإسلامية مثل عيد الفطر وعيد الأضحى ويوم المولد النبوي، حتى أنها جعلتها أيام عطل رسمية في البلاد. إلا أن ما ينغص على المسلمين هي الجماعات البوذية المتطرفة التي تلاحقهم وتصر على إلحاق الأذى بهم.